السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا حبايب قلبي في قناة أولاد كل حياتي. وحشتونا وحشتونا من كوبايتين دي يا حبايبي. أنا طبعا عاملة العجينة دي، عاملة القطايف دي في الفيديو اللي هينزل لكم، ده هينزل بعدها، وشايفين المنظر وشايفين الجمال. اه يا حبايبي بألف أنا وشوف اللي شفنا واللي تابعنا. طبعا ايه انتوا بتعملوا أحسن من كده، وطبعا ما نجيش حاجة جنبكم. اه يا حبايبي الحلاوة عندنا والمحنن ربنا. يا حبايب بصوا علينا وصلوا على جماله، صلوا على النبي يا حبايب قلبي. يلا يا حبايبي شوفنا عملناه ازاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا بيكم حبايبي في قناه اولادي كل حياتي. ان شاء الله هنحشي القطايف اللي احنا عاملينها مع بعض دي، هتشوفوها. طبعا معايا ايه سوداني كسرات كده، معايا ايه جوز الهند بس على خفيف عشان عيالي ما بيحبوش جوز الهند كتير، ومعلقه سكر. عاملهم كده يا حبايبي مع بعض، ونحشي بقى ايه القطايف كده مع بعضنا كده اهو. انا معايا القطعه بتاعتها بس انا ايه بس يعني بستكلف ان انا اعمل بيها اهو. اي يا حبايبي المنظر اللي انت شايفينه ده كده، واقليها. طبعا انا مجهزه ايه الشربات بتاعي، قطعه على الايه على البوتاجاز، كوبايتين سكر، كوبايه ميه، بحب انا الشربات تقيل. اه يا حبايبي وعاملينها في البيت يا حبايبي، ولا ايه ولا تكلفه من بره. بسم الله ما شاء الله. دول كنت عاملاهم كوبايتين دقيق طبعا في الفيديو اللي ايه اللي تحت، هتشوفوا العجينه بتاعتها. طبعا هنزل لكم الفيديو الايه العجينه الاول، وبعد كده هنزل لكم الايه المستويه يا حبايب قلبي. انا عاملاها كده وسط، مش عاملاها كبيره قوي، واللي عايز يعمل اكبر من كده واللي عايز يعمل اصغر من كده اهو. بسم الله ما شاء الله، شايفين تلزق. بسم الله ما شاء الله زي الفل اهو. بسم الله ما شاء الله، اهو تضغطوا عليها جامد كده اهو. انا اخلص الكميه وارجع لكم تاني حبايبي. اهو يا حبايبي شايفين اهو. اخش بقى اللي بقى ايه في الطاسه ان شاء الله على طول. يلا تعالوا يا حبايبي معايا، شفنا واحنا بنقلي وبنحطه في الشربات. اه يا حبايبي اه يا حبايبي الزيت قدح. ما بيلحقش، عايز على طول. اهو يا حبايبي بصوا شايفين اهو، طعم بسرعه كده عشان هي مش مستحمله. اهو يا حبايبي نفس المنظر اللي انتوا شايفينه ده اهو. بسم الله ما شاء الله عليه بقلب فانا وشفع اللي شفنا واللي شاهدنا واللي تابعنا. اه يا حبايب قلبي
اهو شايفين المنظر، بسم الله ما شاء الله، والله العظيم حاجة عسل عسل كده. اتفضلوا معانا بقى.